أهلا بكم. الينبوع والعين هو نقطة يتدفق منها المياه الجوفية خارج الأرض، حيث يقابل سطح الطبقة الجوفية السطح الأرضي، وتتجمع هذه المياه من الأمطار المتساقطة، حيث تتجمع في باطن الأرض ثم تخرج من بين الصخور. وقد تكون هذه الينابيع مؤقتة، تتدفق في فصل معين أو دائمة الجريان. أين يكثر انتشار الينابيع وما هي أنواعها؟ وقبل أن نبدأ، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أغنى مناطق العالم بالينابيع هي المناطق الاستوائية، والمناطق ذات المناخ المعتدل البارد لغزارة الأمطار فيهما. تليهما في ذلك المناطق الجبلية التي تكثر فيها الأمطار والثلوج، وقلة التبخر هي السر وراء كثرة ينابيع المناطق المعتدلة الباردة وغزارتها، لأن مياه الأمطار تنصرف عقب وصولها إلى سطح الأرض في ثلاثة وجوه: أما أن يتبخر قسم منها بفعل حرارة، أو يتسرب قسم آخر إلى باطن الأرض عبر مسامات الصخور، أو يجري قسم ثالث سيولا تنتهي إلى الأنهار والبحيرات والبحار. في الطبيعة عدة أنواع من هذه الينابيع، منها ينابيع المياه المعدنية الباردة، حيث تمر مياه الينابيع على مناطق معدنية فيذوب جزء منها في تلك المياه، وتفيد هذه المياه في معالجة عدة أمراض كالأمراض العصبية وأمراض جهاز الهضم وأمراض الكليتين والمجاري البولية. هنالك نوع آخر وهي ينابيع المياه المعدنية الحارة، ومصدر هذه الينابيع هو مناطق عميقة في باطن الأرض، لذا تكون حارة وتصيب في طريقها إضافة إلى المعادن مادة الكبريت، لذلك تدعى غالبا بالمياه الكبريتية، ويستفاد منها في معالجة عدد من الأمراض الجلدية. الفوارات الحارة ومياهها قادمة من مناطق عميقة في باطن الأرض، وتكون حارة ومصحوبة بما يصابها من المعادن والمواد المشعة والكبريت في طريقها إلى سطح الأرض، ويدفع مياه هذه الأنهار بخار الماء الكثيف إلى ارتفاعات تصل أحيانا إلى 200 متر، وتنخفض تارة وترتفع تارة، وقد تتوقف تماما تارة أخرى، ثم تعود للاندفاع نحو الجو مرة ثانية. وهناك ينابيع في قاع البحر، حيث اكتشف فريق من الباحثين من بريطانيا ينابيع ماء حارة جدا في قاع المحيط الأطلسي في منطقة البحر الكاريبي. وهذه الينابيع المائية المكتشفة تتميز بأنها تشبه النوافير، وهي تقع في مكان عميق جدا. قد يتساءل البعض: ما هي أغرب نبع في العالم؟ أغرب نبع في العالم هي نبع الماء الطائر، يقع في ولاية نيفادا الأمريكية، وقد استمر عمل النبع بشكل طبيعي لعدة عقود، ولكن في عام 1964 بدأ الماء الساخن بفعل الحرارة الجوفية بالتسرب والخروج إلى السطح عن طريق فتحة صغيرة في النبع، ونتيجة لوجود المعادن قامت بدورها وبدأت في الارتفاع فوق بعضها البعض، مشكلة التلة التي يقع عليها نبع الماء. ارتفاع هذه التلة وصل حتى الآن إلى 1.5 متر، وهو آخذ في الازدياد. والمعدن الرئيسي المكون لتلة النبع هو ثاني أكسيد الكبريت، وهو الذي يعطيه هذا التلون الرائع، بالإضافة إلى وجود الطحالب الحرارية التي تزدهر في الأوساط الرطبة والحارة لتعطي درجات لونية مبهرة بين الأخضر والأحمر. بالإضافة إلى نبع الماء الطائر، يوجد نبعان إضافيان وجدا بنفس الطريقة، أحدهما يرتفع مسافة 3 أمتار ويشبه شكل البركان الصغير، والآخر مساو لحجم نبع الماء الطائر. حجم هذان النبعان آخذ في الازدياد تماما مثل نبع الماء الطائر. شكرا لمشاهدتكم.